مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو الثاني للسلسله تاعنا سلسله كيفاش نقرا. دونك قبل ما نبداو في لا فيديو تاعنا ما تنساوش ديروا جيم وتخلوا كومونتير على رايكم في هاد لا فيديو. واللي جديد معنا نقول لك مرحبا بك، ان شاء الله تستفاد معنا. دير اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد من هذه السلسله. فوالا، ولا فيديو تاعنا تاع اليوم راح تكون على لا تيرمينولوجي ميديكال. حبيت نبدا بها هي الاولى. La terminologie médicale, c'est l'étude des termes médicaux. Le mot médical compose de radical, préfixe ou suffixe. Voilà. Donc la terminologie médicale معناتها علم المصطلحات الطبية. لا تيرمينولوجي ميديكال يعني لو مو ميديكال يتكون من راديكال واللي هو الاصل تاع الكلمه تاعنا، ويتكون من بريفيكس اللي نبداو بها الكلمه تاعنا، ويتكون من سوفيكس اللي نكملوا بها الكلمه تاعنا. يعني وساعات تكون كاينه بريفيكس وساعات تكون كاينه سوفيكس. باش نفهموا مليح لا تيرمينولوجي ميديكال عندنا زوج طرق. الطريقه الاولى هي طريقه الالفابي. دونك كيما راكم تشوفوا في لو كور هدايا راهي على طريقه الالفابي. دونك راح يدندلكم عباره عن بزاف كلمات من ا من بي من سي تانيتيك، وانتم تحفظوا هادو الكلمات، يعني تحفظوهم على حساب الالفابي هادوما. فوالا، هذه الطريقه انا نحسها شويه كومبليكي. راح ندلكم الطريقه الثانيه اللي قريت بها انا، ويعني قدرت شغل تخلص من مشكله ترمينولوجي في وقت قصير. الطريقه الثانيه وشنو هي؟ الطريقه الثانيه هي comprendre le radical et le préfixe et le suffixe. فوالا، لازم نحفظوا كامل لي راديكال لي بريفيكس لي سوفيكس، منهم راح نكونوا الكلمه تاعنا، ومنهم رايحين نديروا لا ديفينيسيون كاش تيرم ميديكال. فوالا، كي يطيح لكم في ليكزامان ولا تعرفوا شنو هو وتقدروا ديشيفريو هذيك الكلمه وشنو هي. دونك نبداو في الكلمات. اغلب المصطلحات اللي لازم تحفظوهم هادو هما، يعني اغلبهم راح تلقاوهم في ليكزامان، واغلبهم اللي راح كشغل تسمعوهم بزاف في لوبيتال، تسمعوهم يعني في الامراض كامل اللي تشوفوهم. Donc on va comprendre le radical et le préfixe et le suffixe. راح نديرلكم اغلب الكلمات الموجوده في الراديكال، واغلب الكلمات الموجوده في البريفيكس، واغلب الكلمات الموجوده في السوفيكس. وبيان سور راح نحط لكم هاد لي فوتو في اخر لا فيديو، نحطها لكم ايضا ستوري في انستغرام ولا بوبليكاسيون كيما حبيتو نتوما. دونك نبداو بالراديكال. اولا عطيتكم لو كور، راح نقولوا كارديو. فوالا، كور كارديو. لو فوا يعني الكبد نقولوا ايباتو. لاغات يعني الطحال نقولوا سبلينو. فوالا، نقولوا سبلينو. جيسبر راكم تشوفوا لا فوتو بيان. اوتيروس يعني الرحم نقولوا ايستر. فوالا. غاسترو يعني ليستوما. وين تكون كاينه غاسترو ça veut dire l'estomac. جونسيف اللثه نقولوا جنجيف. هنا عكستهم. دونك لو مو ميديكال سي جنجيف، وجونسيف يعني مو سيانتيفيك نورمال. سيرفو نقولوا سيفال. سيرفو يعني المخ. جونسيف اللثه. فوالا. ايمو ça veut dire le sang، الدم. وين تكون عندنا ايمو معناتها رانا نهضروا على لو sang. فوالا. Émis, c'est le taux de quelque chose dans le sang. Voilà, maintenant le taux de calcium dans le sang, ou le calémie. Donc, émis, ça veut dire le taux de quelque chose dans le sang. يعني نسبة، يعني كاش حاجة في الدم. Voilà. كي نقولوا ميو، وين تكون كاينة عندنا le radical ميو ça veut dire muscle اللي هو العضلة. وين يكون عندنا le radical néphron ça veut dire le rein يعني الكلى. وين تكون عندنا لو راديكال فليب ça veut dire veine. فوالا. زلنا في الراديكال نروحوا دوطخ راديكال. عندنا وين نلقاو غونال ça veut dire genou. وين نلقاو بني ça veut dire respiration يعني تنفس. بيو ça veut dire la vie كيما antibiotique. دونك سي ضد الحياة تاع لي بكتيري. فوالا. اختر وين نلقاو اختر معناتها لي زارتير. وين نلقاو كول يعني كولون واللي هو لي غرانز انتستان. وين نلقاو كولي يعني لا بيل. تعرفوهم لي سيكريسيون دي فوا بيليير ولا فيزيكول بيليير سي لا بيل، يعني هذاك الماده الصفراويه تاع الكيس الصفراوي. اونجي ça veut dire vaisseau. اونجي وين نلقى لو راديكال اونجي ça veut dire les vaisseaux.
وين نلقى le radical bronco ça veut dire les branches. وين نلقى le radical cal كيما قلت لكم calémie donc c'est le calcium. عندنا pepsi ça veut dire la digestion يعني الهضم. donc كي نقولوا dyspepsie يعني difficulté de la digestion. عندنا phonie يعني la voix كي نقولوا aphonie يعني absence de la voix. phonie هي la voix يعني الصوت. terme يعني la température. وين تلقاو le radical terme ça veut dire température يعني الحرارة. esthésie هي la sensibilité يعني الإحساس. كي نقولوا anesthésie يعني l'absence de la sensibilité يعني فقدان الإحساس. بليجي يعني الشلل كيما نقولوا hémiplégie يعني الشلل النصفي. كي نقولوا primipare يعني الحمل الأول. كي نقولوا monomorphe يعني حامل بطفل واحد. هذه هي. دوزيامون نروحوا للبريفيكس اللي يجي يعني في اول الكلمه تاعنا الكلمه الطبيه تاعنا. اول بريفيكس نتعلموه واللي هو ا. وين نلقاو في بدايه اي كلمه ا ça veut dire absence. وين نلقاو ديس يعني difficulté صعوبه. هذه صعوبه وهذه غياب. فوالا. وين نلقاو hyper يعني حاجه طالعه augmentation حاجه طالعه. hypo حاجه هابطه. كيما نقولوا hyperglycémie c'est l'augmentation de la glycémie. voilà. hypo diminution كيما قلت لكم حاجه هابطه. brady ça veut dire ralentissement كيما bradycardie. bradycardie واللي هي le ralentissement de rythme cardiaque. فوالا. كي نقولوا تاكي حاجه طالعه وبغادي حاجه هابطه تانيتك. برك هذه نستعملوها في كلمات وهذو نستعملوهم في كلمات اخرين يعني يتشابهوا هما. تاكي ça veut dire évolution يعني حاجه طالعه تانيتك. كي نقولوا anti ça veut dire contre. anti وين تكون عندنا le préfixe anti يعني contre هذيك الحاجه. وين تكون كاينه le préfixe près ça veut dire avant. post ça veut dire après يعني près و post متعاكسين. وين يكون عندنا micro يعني petite. macro يعني grand. وين يكون عندنا le préfixe poli ça veut dire plusieurs. وين يكون عندنا le préfixe épi ça veut dire sur يعني sur كاش حاجه. وين يكون عندنا le préfixe ondo ça veut dire à l'intérieur ولا نقولوا ondo ولا نقولوا intra. وين يكون عندنا le préfixe exo ça veut dire à l'extérieur. voilà. دركا نروحوا للسوفيكس اللي يجي في اخر الكلمه الطبيه تاعنا. عندنا le suffixe algie ça veut dire douleur. كي نقولوا gastralgie ça veut dire douleur au niveau de l'estomac. كي نقولوا douleur معناتها الم. لوجي وين يكون عندنا لو سوفيكس لوجي يعني ليتود دو هذيك الحاجه اللي تكون مقبل هنايا. كيما نقولوا كارديولوجي نقولوا اورولوجي يعني علم المسالك البوليه. ستوماتولوجي ça veut dire علم الفم والاسنان. عندنا نيفرولوجي يعني علم الكلى وامراض الكلى. نورولوجي الاعصاب. كونسيرولوجي سي الكونسير السرطان عافانا الله واياكم. عندنا لو سوفيكس ات يعني انفلاماسيون ça veut dire التهاب. فوالا هذا ات يعني كامل نعرفوه. عندنا اكتومي ça veut dire ablation. واش معناها ablation؟ معناتها استئصال يعني كاش عضو ولا عندنا ان كيست ولا دي زودام عندنا on fait l'ablation. l'ablation هذه تقدر تكون partielle يعني جزئية وتقدر تكون total يعني كلية يعني استئصال هذاك العضو كلي ولا جزئي. فوالا. عندنا le préfixe émis ça veut dire le taux de quelque chose dans le sang يعني مستوى تاع الكالسيوم ولا المغنيسيوم ولا البوتاسيوم في الدم. uri ça veut dire dans les urines. عندنا stomie ça veut dire incision يعني فتحة. mégalie ça veut dire augmentation de volume de glande ولا de volume d'organes. عندنا كيما نقولوا hépatomégalie ça veut dire l'augmentation du foie.
de volume du foie عفوا. عندنا X ça veut dire lié à quelque chose كي نقولوا hépatique hépat يعني le foie إك يعني عندها علاقة بالكبد hépatique relié à le foie. كي نقولوا غاجي écoulement du sang عفوا كيما hémorragie يعني l'écoulement du sang hémorragie. عندنا اونتالجيك دوكا نتوما خمو في راسكم قبل ما نعطيكم الاجابه تاعها واش معناها اونتالجيك. عندنا اونت ça veut dire contre algie ça veut dire douleur هذا لو عفوا le suffixe x ça veut dire relié donc ontalgique ça veut dire des médicaments contre la douleur voilà. هذه هي نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو تاع اليوم ويكون فاتكم بيان سور. عطيتكم اغلب المصطلحات اللي تحقوهم بوغ ليكزامان وتحقوهم يعني حياتكم كومبلي دونك راح نصورهم لكم ان شاء الله ونخليه لكم هنا في اخر الفيديو ونخليه لكم في الانستغرام تاعي راح نحط لكم لو لين تاعو في صندوق الوصف ولا في التعليق المثبت كما قلت لكم. دونك نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو تاع اليوم ويكون فاتكم. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير دمتم في رعايه الله وحفظه. نلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. الفيديو القادم ان شاء الله راح يكون على السوان دو باز ان شاء الله نحطه لكم غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله. اذا لقيت تفاعل كبير بيان سور راح نجري ونحط لكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.